السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم اكسكلوسيف وركس. النهاردة معانا عربية رينج روفر سبورت موديل 2015. العربية دي كان فيها مشكلة غريبة شوية، نشوف ايه مشكلتها مع بعض دلوقتي، والحمد لله قدرنا ان احنا نصلحها ونشوف مع بعض. النهاردة معانا عربية رينج روفر سبورت. العربية دي فيها مشكلة. المشكلة ايه هي؟ ان احنا لما بنفتح العربية وبنحاول نشغلها العربية بتفتح سويتش او كونتاكت بس ما بترضاش تشتغل. مهما نحاول زي ما احنا شايفين كده العربية ما بترضاش تشتغل. هنشوف نفحصها بالكمبيوتر ونشوف العربية مسجلة ايه ونشوف مع بعض. دلوقتي هنوصل الكمبيوتر الفحص. طبعا بيطلع لنا كل الاخطاء اللي موجوده في العربيه، هنبدا نشيك عليهم واحد واحد ونشوف المشكله في ايه. الغريب ان العربيه بعد الفحص لقيتها مش مسجله اي اخطاء. الجهاز المسؤول عن ارسال اشاره الكرانك او الاشاره اللي بتشغل العربيه تبقى هي علبه الفيوزات اللي بيكون مكانها موجود تحت هنا اهوت. هنحاول دلوقتي ان احنا ندي اشاره يعني غصب عن العربيه مش عن طريق الزرار، نشوف العربيه هتشتغل ولا لا. لو العربيه اشتغلت بعد الاختبار ده معنى كده ان البادي كنترول موديول فيه مشكله، مش عارف يبعت اشاره الكرانك. هنلاقي العربيه اشتغلت معانا، معنى كده ان الجزء. نطفي العربيه ونشغلها تاني. معنى كده ان في مشكله في علبه الفيوزات اللي تحت او البادي كنترول موديول. هنبدا نفكه ونشوف المشكله اللي فيه ايه ونحاول نحلها مع بعض. هنبدا دلوقتي عشان نقدر نوصل لعلبه الفيوزات اللي بيكون مكانها هنا، هنبدا نفك الجزء ده كله علشان نقدر نوصل لعلبه الفيوزات. اول حاجه هنفكها الحته دي. دي علبة الفيوزات والبادي كنترول موديول، بيبقوا الاتنين مع بعض موجودين مكانهم هنا زي ما احنا شايفين. بعد ما فكينا الدنيا دي كلها، فكينا الدرج وفكينا السنتر كونسول وفكينا الجنب ده، هنبدأ نشيك على دي ونشوف ايه البايظ فيها، لو نقدر نصلحها او هنغيرها ونجيب واحدة جديدة ونبرمجها على العربية. نشوف مع بعض. طبعا دي علبة الفيوزات بتاعتنا. بعد فحص علبة الفيوزات اكتشفنا ان المشكلة موجودة على البروسيسور، وده عيب صعب اصلاحه، فقررنا ان احنا نجيب علبة فيوزات جديدة ونبرمجها على العربية. علبة الفيوزات بتاعتنا دي بيبقى فيها كذا وظيفة، ومن ضمنها وظيفة الاموبلايزر. شفرة المفتاح بتبقى موجودة جوه البورد دي، وعلى حسب الدياجرام بتاع المصنع انا اقدر دلوقتي ان انا اقدر اسحب البرمجة اللي عليها. معانا جهاز الDVI بروج ده هلحمه هنا اهوت، واقدر اشغل الموضوع واقدر انسخ الحاجه. وببساطه حسب الدياجرام الموجود قدامنا هنلحم الاسلاك على البورد ونعمل ريد للداتا الموجوده على البادي كنترول موديول القديم، ونعمل لها رايت على الموديول الجديد علشان يشتغل بشكل مظبوط.
بعد كده هنروح نركب البادي كنترول موديول في العربية ونجرب. وزي ما عودناكم دايما الشغل بتاعنا زي المصنع بالظبط، والعربية دلوقتي شغالة بشكل طبيعي جدا. وبكده تكون خلصت حلقتنا النهارده. اتمنى تكون الحلقة عجبتكم، ولو عجبتكم ما تنسوش تشتركوا في القناة وتضغطوا على زر سبسكرايب وتفعيل تنبيهات الجرس عشان يوصلكم فيديوهاتنا أول بأول، وما تنسوش تعملوا لايك وشير للحلقة عشان الناس تستفيد. نشوفكم الحلقة الجاية ومع السلامة.